السلام عليكم. الشخير يا جماعه مع السمنه، يعني الناس كتيره جدا بتبقى النفس بتاعها بيقطع وهو نايم بالليل، ويقوم مره واحده على ان هو نفسه وفي مشكله عنده في النفس بتاعه، وبيبقى مفكر ان الموضوع كله ليه علاقه بالانف واذن، وهو دي حاجه اسمها اوبستراكتيف سليب ابني او او اس ايه، اللي هم بيسموها متلازمه مرض النوم. وده بيبقى دايما من السمنه يا جماعه، مش مشكله نفس. التنفس نفسه ما فيش فيه مشكله. دول من احسن العيانين اللي بعد ما بيخسوا بيتحسنوا جدا، والنفس بتاعهم بيتحسن جدا بعد العمليه.